مشيت نخدم بالنية، CV في يدي ومزوق ليا. قال لي المدير بالاحساس: دبر راسك وكمل قهوته هنيا. شكرا. دبر راسك اخويا، دبر راسك، خدمة بالهضرة ما بقاتش كاينة، تبتسم وتبلع ريقك في الصمت وتقول الحمد لله وراسك طاينة. دبر راسك، دبر حالك، وال CV يرجع معاك في جيبك ضحكة صفرا. مرحبا بمتابعينا الاوفياء. اليوم غادي نقدموا لكم سلسلة فكاهيه بعنوان دبر راسك. الكوميديا عبارة عن اجزاء، نبدا بالجزء الاول هذا اليوم. مرحبا بمتابعين الصفحه. اليوم غادي نجبروا الخدمة في الشركة الضوء. اليوم ندبر على خدمه، ها. السي المدير، صباح الخير. جبت لك هذا الملف ديالي، بغيت نخدم معاكم. وعليكم السلام. بعدا واش عندك شي معارف؟ راه كلشي مكتوب تما، كتبهم لي مول السبير. راه كنعرف نعمل كلشي. والصباح هذا وش من صباح؟ وصافي، ما عندكش المعارف، مشي تدبر على راسك، مشي عمل اشهار لشركة la glace بعد مني هذا الصباح. راه ما غاديش نصلح ليك. غادي نخدم، غادي نخدم، غادي نخدم، بغيتي ولا كرهتي. ومصيبه هذا الصباح، منين جا هذا الحمق يحمقني هنا؟ منين كيتسلطوا عليها بحال هاد النماذج؟ الله يخرج هذا النهار بخير وصافي. دابا وصلتوا للنهايه. كيف جاكم الجزء الاول ديال السلسلة الكوميدية؟ خليوا رايكم في التعاليق، والحلقة المقبلة غتكون في القهوه. ليك نشوفك بهلت، دبر راسك، دبر حالك.